السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناتكم فردة شانيل. فضلا وليس أمرا إذا كنتم من الزوار الجدد المرجو اشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد. في هذا الفيديو إن شاء الله سنرى شروط وطريقة التسجيل بالمعهد الوطني لعلوم الآثار والتراث INSAP 2020 Institut National des Sciences de l'Archéologie et du Patrimoine 2020. نبداو بالإعلان ومن بعد غنمشيو نشوفو التسجيل القبلي. الإعلان عن تنظيم مباراة ولوج الصف الأساسي للمعهد الوطني لعلوم الآثار والتراث شتنبر 2020. تعلن إدارة المعهد الوطني لعلوم الآثار والتراث أن مباراة ولوج السنة الأولى من الصف الأساسي ستنظم يوم السبت 12 شتنبر 2020. إذا المباراة غتكون يوم السبت 12 شتنبر 2020. تشتمل المباراة على الاختبارات التالية. بالنسبة للاختبارات اللي كاينين في المباراة: ترجمة نص باللغة العربية إلى اللغة الفرنسية، يعني نديرو لا تراديكسيون ديال النص من اللغة العربية إلى اللغة الفرنسية، والمدة هي ساعة ونصف، المعامل هو 2. بعد كاين اختبار في اللغة الأجنبية الثانية، اللي عنده اللغة الأجنبية الثانية إنجليزية راه يكون عنده اختبار في إنجليزية أو إسبانيا أو ألمانيا، والمدة هي ساعة ونصف أيضا، والمعامل هو 1. كاين اختبار ثالث هو اختبار نفسي تقني، المدة ساعة ونصف، والمعامل هو 2. كاين 3 ديال الاختبارات. كاين اختبار ديال الترجمة ديال النص من اللغة العربية للغة الفرنسية، كاين اختبار في اللغة الأجنبية الثانية، وكاين اختبار نفسي تقني المدة ديالو ساعة ونصف لكل اختبار. تفتح هذه المباراة في وجه بالنسبة للشروط: على حامل شهادة البكالوريا أو شهادات تعادلها، على أن لا يتجاوز عمر المرشح أو المرشحة 25 سنة. إذا جميع الشعاب يمكن لها الترشح لهذه المباراة، مع الشرط أن السن ما يتعداش 25 سنة. بالنسبة للملف ديال الترشيح: يتكون ملف الترشيح للمباراة من الوثائق التالية: نسخة من شهادة البكالوريا أو ما يعادلها، مصحوبة بنسخة من قرار المعادلة عند الاقتضاء أو شهادة النجاح لمرشح الدورة الثانية لامتحان البكالوريا في انتظار التوصل بشهادة البكالوريا. إذا إما نسخة من شهادة البكالوريا أو شهادة نجاح. بالنسبة لي مثلا كانوا يدوزوا الدورة الثانية ديال امتحان البكالوريا وكي ينتظروا التوصل بشهادة البكالوريا، يعني يديروا التسجيل قبل ما يتوصلوا بشهادة البكالوريا. نسخة من البطاقة الوطنية للتعريف هي تعبئة استمارات الترشيح عبر البوابة الرسمية للمعهد اللي غنشوفوها من بعد إن شاء الله في هذا الفيديو. كاينين 3 ديال الوثائق: نسخة من شهادة البكالوريا، نسخة من بطاقة التعريف الوطنية، وتعبئة الاستمارة ديال الترشيح. فعلى الراغبين في المشاركة في المباراة المذكورة الولوج إلى الموقع الرسمي للمعهد. غادي نخلي لكم الرابط في الديسكريبسيون لتعبئة استمارة الترشيح وتحميل الوثائق المشار إليها أعلاه قبل 30 غشت 2020، وهو آخر أجال لإيداع الملفات. إذا آخر أجال للترشيح هو 30 غشت 2020. الملحوظة: إيداع الملفات يتم حصريا عبر البوابة الرسمية للمعهد. بالنسبة لإيداع الملفات غيكون عبر الإنترنت فقط، وغيكون عبر البوابة الرسمية للمعهد. نظام المعهد خارجي، ويتولى الطلبة المسجلون مسؤولية البحث عن السكن، يعني ما كايناش الانترنت، على الطلبة هما اللي كيتكلفوا بالبحث عن السكن. الإعلان عن لائحة المرشحين المدعوين لاجتياز مباراة ستنشر على بوابتي المعهد ووزارة الثقافة، يعني البوابة ديال المعهد ديال المعهد الوطني لعلوم الآثار والتراث، وعلى البوابة ديال وزارة الثقافة والشباب والرياضة، وأيضا على الصفحة الرسمية للمعهد على الفيسبوك. هادو هما الشروط زائد الوثائق. الاختبارات الوثائق من كيتكون الملف. من بعد غندوزو للطريقة ديال التسجيل القبلي. غنكليكو على استمارة ديال الترشيح. Concours d'accès au cycle fondamental de l'INSAP ouvert au profit des bacheliers. Préinscription, كاين le formulaire renseigné.
اللي هو هذا لي بيس اجوان بوف اتر اون فورما. على بالنسبه لي بيس اللي غادي نشوفو من بعد في الفورميلير خصها تكون اما ديال الفورما جي بي او جي بي ان جي جيف او بي دي اف، c'est-à-dire اما الفورما ايماج او فورما بي دي اف. La taille de l'ensemble des pièces ne doit pas dépasser 3 mégapixels. على بالنسبة لطاي ديال لي بيس كلهم ما خصهاش تعدى 3 ميجا بكسل. راه نشوفو افي امبورطون. La préinscription au concours d'accès au cycle fondamental de l'Institut national des sciences, de l'archéologie et du patrimoine INSAF Rabat. Alors la date du concours هو 12 سبتمبر. alors البريس كيعاودوا نفس المعلومات اللي ذكرت في الشروط ديال الترشيح. بالنسبه لي بيس كاين فورمولير، كوبي ديال الدبلوم دي بكالوريا، نسخه من شهاده البكالوريا ونسخه من بطاقه التعريف الوطنيه. وبالنسبه لي ليست اللوائح ديال الالتقاء غيكونوا اما في البوابه ديال المعهد على لاباج ديال فيسبوك او على البوابه ديال وزاره الثقافه. بالنسبه للفورمولير préinscription au cycle fondamental de l'INSAP كاين دي زانفورماسيون بيرسونيل. بالنسبه لكم نتوما كاينين دي زيتوال روج سي-à-dire اوبليغاتوار، خصكم ضروري تعمروا الخانات. كاين الاسم العائلي بالفرنسيه، الاسم الشخصي بالفرنسيه، لا دات دو نيسونس، وخصكم تحترموا الفورما ديال لا دات دو نيسونس، يعني تكتبوا لو جور لو موا اي لاني، يعني اليوم سلاش الشهر سلاش العام. تكتب مكان ازدياد ليو دو نيسونس. على بعد كدير لاني دوبطونسيون دي باك، اما دايرنا 2019 و 2020. على مع السن ميتعداش 25 سنه ايضا. على كاين المونسيون، على تختار شنو هي المونسيون ديال اللي خديت بها شهاده البكالوريا. كتختار الايميل شنو البريد الالكتروني ديالك. من بعد تختار لادغيس العنوان تكتبوه بالفرنسيه، على المدينه اللي كتكون فيها ايضا بالفرنسيه، لو كود بوستال ايضا. لا بالنسبه للكود بوستال اللي ما كيعرفش كود بوستال يدير كود بوستال ويدير المدينه في جوجل، على تعطيه مباشره الرقم ديال المدينه، كود بوستال ديال المدينه. تليفون بورتابل بيرسونيل، انا دير جي اس ام الهاتف المحمول الشخصي، وهنا تليفون بورتابل دي تيتور فاكولتاتيف، هنا ندير مثلا الهاتف المحمول ديال الولي الامر مثلا ديال الاب او الام. هذا بالنسبه لي زانفورماسيون بيرسونيل. نمشيو بالنسبه لي دوكيمون دوموندي. بالنسبه لي دوكيمون كاينه كوبي دو لا سي ان نون ليغاليزي ريكتو. بالنسبه لنسخه من بطاقه التعريف الوطنيه يعني الوجه الاول. وبالنسبه لي فورما هما اللي حدين في الاول خصها تكون جي بي او جي بي ان جي جيف و بي دي اف على الوجه الاول. من بعد كوبي دو لا سي ان نون ليغاليزي فيرسو على الوجه الثاني. بالنسبه لهذا خصكم تكونوا ديجا مسكانيين وموجدينهم قبل ما تبداو التسجيل القبلي. من بعد كوبي دي بكالوريا او اتيستاسيون دو ريسيت، اما شهاده البكالوريا او شهاده النجاح. بالنسبه اللي كيكون مازال ما خداش شهاده البكالوريا ونفس الشيء خص يكون فورما اما جي بي او جي بي ان جي جيف او بي دي اف. Alors MB, les candidats retenus devront à la rentrée compléter leur dossier avec toutes les pièces exigées. على بالنسبه لنا هذا فقط تسجيل قبلي. على بالنسبه اللي غادي ينجحوا في المباراة وغادي يلتحقوا بالمعهد عاد خصهم يكملوا الملف ديال الترشيح. على بعد في سيزير دو شيف، هنا غتكتب رقمين. مثلا هنا كيعطيكم اكزومبل باغ اكزومبل 12 ومن بعد تكليكي على انفوي. بالنسبه لكم نتوما خصكم تملؤوا هذا الفورمولير ويكون معلومات صحاح، يعني ملؤوا الفورمولا كتكون من زانفورماسيون بيرسونيل زائد لي بيس جوانت. وبالنسبه لي بيس ما خصهاش لا طاي ديالهم توتال، يعني بثلاثه داك لي بيس ما تعداش 3 ميجا بيكسل، يعني 1 ميجا بيكسل بور شاك بيس. ريكتو ديال لا كارت ناسيونال، كوبي لا كارت ناسيونال مثلا 1 ميجا، كوبي ديال سي ان فيرسو 1 ميجا،
وكوبي ديال شهاده البكالوريا او لاتيستاسيون دو ريسيت 1 ميغا. على بالنسبه حاليا كلشي كيتوفر على شهاده البكالوريا، على من الاحسن ديروا نسخه من شهاده البكالوريا. من بعد تدير واحد الرقم، وعطيكم هنايا مثال 12. على ماشي بالضروره ديروا 12، ديروا رقم اخر ومن بعد تكليكي على انفوي. من بعد النقر على انفوي كتكون عمليه ديال استماره ديال الترشيح عبر البوابه الرسميه انتهت، مع الوثائق اللي درنا لهم تحميل في الاستماره. وما عليكم الا انتظار الاعلان عن نتائج الانتقاء اما عبر البوابه او عبر الصفحه ديال الفيسبوك ديال المعهد او عبر بوابه ديال وزاره الثقافه للاجتياز اختبارات اللي ذكرنا، اللي هي ترجمه نصب اللغه العربيه الى اللغه الفرنسيه، اختبار في اللغه الاجنبيه الثانيه، واختبار نفسي تقني اللي هاد الاختبار 3 بهم كيكون المده ديالهم ساعه ونصف، ولكن المعامل كيختلف من اختبار لاخر. وبالنسبه للمباراه غتكون يوم 12 شتنبر، وان اخر اجل التسجيل هو 30 غشت. انا كنتمنى التوفيق للجميع. اذا اعجبكم الفيديو لا تنسوا اعجاب الفيديو، اشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد اذا كنتم من الزوار الجدد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.